الناس كتقول واش اسبانيا فيها رخيصة الكريا الاخوان، والجواب هو لا، العكس غالية الاخوان. علاش؟ لقاش كثر بنادم الاكتظاظ ديال بنادم وما لقاش بنادم فين يسكن، ماشي غير حنا المهاجرين، حتى الصبليون بدات هما الاخوان ما عندهمش فين يسكنوا. ولكن ماشي غير في اسبانيا، في اوروبا كاملة الاخوان، اوروبا كاملة كتعاني بهاد الضعف ديال السكن الاخوان. ولكن ملي انا بدات الاخوان اني كنقلب على السكن الاخوان باش نخرج نكري، لقاش الحمد لله عندي خدمتي وعندي كذا، بغيت نخرج نكري، قالوا لي الاخوان، ماشي قالوا لي، قلبت لقيت صعوبات كبيرة في السكن الاخوان. ولكن كاين المعاونات، الا بغيت تخرج تكري كاين المعاونات دارها بيدرو سانشيز الرئيس ديال اسبانيا. ولا بغيت تعرف هاد المعاونه خليوها لي في الكومونتيرات الاخوان، وانا غادي نقول لكم شنو هما المعاونات وكي دير باش تطلبهم، وشنو هما الحوايج اللي خصهم يتوفروا عندك، وش لا حوايج. ولا عجبك الفيديو partage و j'aime و commentaire الاخوان، وشي تعليق يكون زوين بحالكم الاخوان.